والبعيد والرفيق والعاني والحمداني. والله شوفتكم منها مثل رش المطر. مرحبا بكم، مرحبا يا مرحبا، ترحيب معشوره ترجمة موجات قلبي نبضها لافكاري. مرحبا ترحيب بي في الساعة المخبوره، هو غدا واسمه غدا ويشوقني ذا الطاري. مرحبا ترحيب ربع من على المقصورة، تثني الترحيب والزب من دخيل الداري. اسعدي حافظ نفسه وحامل عورة، رفق الاسود يوم ضاق وكل حي داري. رحبت كل الحروف وصار فيها ثورة، وعزفت احلى موسيقى صاغها جيتاري. فالضيوف اللي لفوا كل على مسكوره، قالها قلبي وينطقها بحرف لساني. مرحبا والله وسهلاكم جميع. الحقيقة ان فيه ترحيب خاص، نرحب بالشيخ والاخ الغالي ابو سالم نايف الخويطر نيابة عن الربع كلهم، ومرحبا والله وسهلا بكم جميع. احنا نبي حفل خطابي مبسط، ونبغى مشاركة اي احد يكون عنده مشاركة في هالليلة اللي نطلب من الله سبحانه وتعالى انه يبارك التاج الراس عبد الله نفداه ويسعده ويبكر العيال الصالحين ان شاء الله. في البداية انا ماني لا معي ورقة ولا قلم ولا شيء، ماني مرتب الحاجة، ولكني اذا اخطيت فوجودكم يتم خطاي. ابغى ابدا بالدكتور والاخ الغالي الذر ابو زياد محمد بن ناجي يشاركنا في هالليلة. مرحبا والله وسهلا بالجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا المصطفى الامين صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة في هذه الليلة السعيدة نسعد جميعا بزواج الاخ العزيز عبد الله بن محمد بن عسكر، وهو عبد الله ابن غدا. احنا نفتخر باللقب الجميل، وكنت اتمنى اني حضرت شيء لهذا الرمز الحقيقة. ومحمد بن عسكر السعدي وافي ويجمل ويسد فجاج وادي، وهؤلاء الاشبال من ذاك الاسد. فكاني بستحضر هذا البيت: ليلة مع نسايمها ذكرنا غدا، ابو عسكر محمد يحزن الظهر هؤلاء عياله. الحقيقة كنت اتمنى اني حضرت شيء في هذا المقام الجميل، ولكني.